سمعنا عن ناس تبيع أرض علشان تسافر الكويت أو حتى تستلف علشان تسافر وتلاقي لقمة عيش حلوة هناك، لكن يوصل الأمر إن شاب مصري وكمان من الصعيد يزور علشان يسافر ويشتغل في الكويت. ده اللي حصل مع صاحب القصة اللي هنحكيها دي، علشان يكون مصيره مش بس الترحيل من الكويت، لأ وكمان الحبس. ايه بالظبط اللي عمله المصري ده؟ ايه المستند اللي زوره بالظبط؟ وكمان عملت ايه مصر بعد ما عرفت حكايته؟ كل ده واكتر هنعرفه مع بعض في الفيديو ده. خلال الساعات اللي فاتت كان أول حالة تكتشف لمواطن مصري مزور مستندات شغله في الكويت، اترفد من شغله ورجع على مصر عدل، ولسه الكويت بتدور على غيره كتير وعمالة تفحص أوراق كل المصريين اللي هناك، واللي هتمسكه هيترحل على طول ومش داخل الكويت تاني نهائي. الحالة اللي معانا دلوقتي هي الواحد مصري اكتشفوا في الكويت انه مزور ورقة مهمة رسميا من مستندات شغله في الكويت اللي سافر بيها وعليها استلام شغله، وبعد ما عرفوا الكويتة اتطرد من الشغل وهرب قبل ما يترحل علشان فاكر نفسه ناصح ويلحق نفسه ويهرب وينزل على مصر بسرعة قبل ما يتحاكم هناك بتهمة التزوير، لكن لاجل حظه السيء اتقبض عليه هنا في مصر. يا ترى عمل ايه بالظبط؟ الاخبار كلها بتقول ان المصري ده اتقبض عليه في مطار سوهاج الدولي وهو عامل من منطقة العصيرات بسوهاج، كان مسافر الكويت بورق مزور، ولما اكتشفوا امره هناك رجع بسرعة على مصر بعد ما اتطرد من شغله وكان بيصدر له قرار بالترحيل، بس في المطار كانوا عندهم علم باللي حصل ده وعرفوا إنه مزور ورقة، والورقة دي بالتحديد يتوقف عليها مصير حياته كلها، لأنه للأسف مزور شهادة الخدمة العسكرية أو شهادة الجيش، يعني مش أي ورقة، ودي أهم مستند في حياته كلها. الشاب المصري اللي افتكر نفسه ناصح وهرب من الكويت قبل ما يبقى قرار الترحيل رسمي وقع في قبضة رجال الشرطة في مطار سوهاج الدولي علشان بعملته اللي افتكر بيها انه هيخدع الكل، لكن يكون مصيره وقف الحال، ودلوقتي لا هيعرف يشتغل في الكويت تاني وحلاني على ما اموره تخلص في مصر ويعرف يشتغل فيها، ده ان لقي مكان يشغله بعد ما اكتشفوا انه مزور، ومش مزور عادي، ده مزور لأهم مستند في حياته كلها، شهادة الجيش اللي كل المصريين بيفتخروا وبيعتزوا بيها. طيب مصيره ايه بعد ما اتقبض عليه؟ من المنتظر ان الشاب ده اللي عمره 24 سنة يتم حبسه، على الأقل خالص ياخد 2 سنين في الحبس، وعقابه هيكون شديد لأنه زور في مستند رسمي مهم جدا زي شهادة الخدمة العسكرية، ده غير الغرامة اللي هتتفرض عليه وهيدفعها. اللافت بقى في الموضوع ده كله واللي المفترض كلكم تاخدوا بالكم منه إن الكل يحذر أي حد كان مسافر الكويت من فترة وشغال هناك بورق مزور، يعرف إنه الحكومة الكويتية بمساعدة الحكومة المصرية هيتجاب، لأن الحكومتين دلوقتي شغالين إنهم يفحصوا ورق كل المصريين اللي شغالين هناك، لأنهم عرفوا إن في مصريين كتير شغالين في الكويت بورق مزور وعايزين يخلصوا منهم.